Coucou الغزالات، اليوم عيطوا عليا l'agence باش نمشي نجيب les colis ديال Shein، وبغيت نشارك معكم هذا النهار اللي vraiment طويل طويل بزاف بزاف، ما بغاش يسالي. Voilà البنات، عيطوا عليا باش نجيب les colis. هنايا وصلت l'agence، الحمد لله les colis وصلوا بخير على خير. هنايا السيد مسكين هزهم لي، حطهم لي في الطوموبيل. اول حاجة كنشكر بنت خالتي مسكينه اللي عطاتني وقت وداتني بالطوموبيل حتى جبت هاد les colis هادو، حيت البلاصة فاش كاينه l'agence بعيدة عليا بزاف بزاف بزاف، شي ساعة ونص ديال الطريق. ايوا هنا وصلنا للدار، voilà. ايوا ارا لك البطل ديالي جا باش يعاون ماما يهز مع هاد الشواكش هادو، كانوا ثقالين بزاف بزاف بزاف، وانا ساكنة في ال deuxième، oui ال deuxième. ايوا هنايا يا لالا طلعنا في الدروج، vraiment سخفوني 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 هاد السيكان هادو، ما وصلتهم للدار حتى صافي. ايوا المشكل ماشي في هنا، المشكل هو هنايا فاش غادي نحلو les colis، هنايا فاش كتبدا تماره ديال بصح، لانني خاصني هنايا نجبد كل حاجة بوحدها ون vérifier les commandes ديال الناس ونهز les commandes ديال الناس ون vérifier بياسه بياسه ونجمع les commandes ديال الناس في الساشيات، كل واحد كنقاد ليه la commande ديالو. يعني ما خصني نغلط في حتى شي حاجة، وكيخصني حاجة اخرى انني نصور لكل cliente، نصور ليها la commande ديالها باش ت vérifier ها، باش الا وصلتها توصلها هي هذيك. ايوا هنايا كنوريكم يا لاله هنا الصبيبطات والصالونات والصنادل، وارا ليك الصالون ما بقاش صالون، ولات محل بيع الملابس والاكسسوارات. ايوا هنايا لاله صراحة هادشي فيه تماره بزاف بزاف، والله ما كملت هاد la commande هادي، vraiment تسخفت. راه نقول لكم من الجوج وانا خارجه من الدار وانا كنقاد في هاد la commande هادي حتى الجوج ديال الليل. ايوا هنا صافي سالينا، جمعنا لكل وحده la commande ديالها والحمد لله. كنشكركم على الثقة ديالكم فيا، ونتمنى دائما نكون في حسن الظن ديالكم. ايوا هنا الغد ليه فرقت لكل وحده la commande ديالها، ها اللي في مراكش، ها اللي في كازا، ها اللي في اكادير، ها اللي في النواحي، والحمد لله كلشي فرح ب la commande ديالو. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.